بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفية الانستالاسيون ديال السيج، كيفاش نخدموا لي زيتاب ديالو كامل من الكرياسيون حتى لاخر ايطاب اللي هي لاسيزي ديال الجورنال. مرحلة نفتحو سيج tous les programmes سيج كونتاسون. نجي تفتح لينا لوجيسيال، اول حاجه خصنا نديرو اننا نكريو واحد الدوسي ديال الشركه اللي نخدمو لها لا كونطابيلتي ديالها في شي نوفو. هنا غيعطيونا لو نون ديال السوسيتي اللي نخدمو عليها. حنا نديرو سوسيتي اورغا ساغل، سوسيتي اورغا ريسبونسابيلتي ليميتي. هنا غنديرو نون، نديرو سويفون. سوسيتي اورغا تدير لا كوميرسياليزاسيون، إذا لاكتيفيتي ديالها كوميرس. لابي غتكون فين البلاد، نديرو هنا ماروك. فهادو اختيارين، لي زوط اختيارين انك ديرهم ولا لا. سويفون. هنا غندير 8 لي كونط غنكون عندنا فيهم 8 الارقام ان شاء الله. هنا تيعطيوني لا دو كرياسيون من العام، من نخدم شهر 1 2013 31 12 2012. هنا تيتخاد من لا دات ديال البيسي، يعني على لا دات ديال العام اللي انستاليتي فيه لوجيسيال. هنا غنختار اوتر وغندير ام ا دي ولا درهم، يعني العملة المغربية الدرهم. سويفون. هنا كاين لي نومبر دو ديسيمال، يعني يكونوا جوج اعداد مورا الفصيلة. الفرق اللي غتكون ما بين لي نومبر و سيباراتور ديال الديسيمال هي الفصيلة. هنا يكونوا تكون نقطة، هما الفرق ديال الالاف. سيباراتور دو ميل، هادو ما ندير فيهم والو، غنمشي ندير سويفون. هنا غنقول ليه نو. Le paramétrage sera défini manuellement، يعني انا اللي غندير لي بارامتراج ديالو. انا ندير لا كرياسيون ديال لي كونط، انا ندير لا كرياسيون ديال لي جورنو. سويفون. هنا غيعطيني باركور فين نحطو. حنا هاد الدوسي ديالنا غنحطوه في البيرو. ندير بريس باركورير، نختار البيرو وغنسميو سميت لا سوسيتي اللي هي اورغا، وغندير انجستري. الوقت اللي غنكليكين على فاه غتكتب لي هنا سميت السوسيتي، يعني انا داخل السوسيتي. فوالا انا داخل السوسيتي. اول ايطاب غندير هي الكرياسيون ديال بلان كونطابل. ستركتور بلان كونطابل، عطاني هنا بلان كونطابل خاوي. باش نعمرو غنكليكي الدغوات اجوت نوفيل اليمون. هنا غيعطوني لو نيميرو ديال الكونط، هنا غندير لو نون ديال الكونط. هنا لو نيميرو غنبدا لي كونط برينسيبال اللي يكونوا عندي اللي هما 11 4 الاصفار. ديما خص يكون عندي 8 الاعداد اللي هو الكونط كابيتال. هنا غنفاليدي هاد الكونط باش نكري واحد اخر، غندير سويفون. فوالا هو ولات في بلان كونطابل. هنا ديال الكونط بونك اللي هو 51 41 4 الاصفار. بونك سويفون. اي كونت كرييت يطلع عندي البلان كونطابل. لاكاس 51 61 4 الاصفار. كاس سويفون. كذلك الكليون 34 21 4 الاصفار. 50 كليون. compte fournisseur 44 11 40. compte fournisseur. compte achat marchandise 61 11 40. ديما 8 الارقام.
compte vente marchandises 71 11 بعد الأصفار. vente marchandises. لي كونت ديال التي في ضروري غنخدم بيهم، اللي هما كل التي في ديالنا ديال الشركة 24%، اللي غندير 44.55 جوج أصفار، وجوج الآخرين غندير فيهم 20. هاد 20 الآخر تعني ليا لو طو دو التي في اللي غنخدم بيه، يعني تي في فاكتوري تكون مع الفونت سويفون. هنا غنبدا دابا ندير التي في ريكوبيرابل، غنحاول نكري كاع لي طو دو تي في ريكوبيرابل 20%، 14%، 7% و 10%. غندير 34 55 جوج تي في ريكوبيرابل سوغ شارج، غنزيد زيرو اخر ونزيد 20 الاخراني تعني ليا تي في 20%، يعني تي في récupérable sur charge 20%. كل وحدة غنديرها بوحدة. On dit TVA récupérable sur charge 14%. Suivant, d'abord TVA récupérable sur charge 10%. وفي الاخر بقى تي في ريكوبيرابل سور شارج 7%، 7%. كفر 7 ديما العدد الاخرين يعني ليا لو طو دو تي في اللي غنخدم بها. انا دابا صافي غنسد نكتب كليك على فاليدي سو كونت اي كيتي لاسيستون فا. فوالا بلون كونطابل ديالي فيه لي كونت الاصليين هسدو. من بعد البلون كونطابل باش نمشي ندير لا كرياسيون ديال لي كود جورنو، يعني لي جورنو اللي غادي نخدم بهم. كود جورنو كليك اون دروات اجوت نوفيل اليمون. هنا تيعطيوني لا تيب دو جورنال، واش التيب ديالو واش يكون اشا ولا فونت، تريزوري يعني لا كيس ولا بنك، جينيرال لي زودي لي اوبيراسيون ديفير، و سيتياسيون لي رابور نوفو، يعني البيلون ديال العام اللي فات اللي جاتنا رابور نوفو. حنا نبداو نكريو في الاول كود لو تيب دو اشا، ندير الكود. هنا تندير لابريفياسيون ديال الجورنال اللي هو ا سي اش يعني اشا. هنا ندير اشا de marchandises. وندير سويفون، نخليه هنا وندير سويفون. غيعطيوني هنا هاد لاباج ندير مانيال، الخدمة ديالي تكون كلها مانيال، ونخليها هنا فاليد سو كونت بور كريي ان نوفو سويفون. ها هو دي جورنال ديال لاشا. هنا غندير جورنال اخر لا تيب ديال فونت، ندير هنا في تي او لابريفياسيون ديال فونت، وهنا غندير فونت دو مارشانديز. نفس الطريقة سويفون، هنا مانيال سويفون. ها هو تزاد عندي هنا. دابا غنمشي لي كونت تريزوري اللي هما لا بنك و لا كيس. غندير الكونت ديال بيك ستادير الكونت بنك، وهنا غندير غنكتبها كاملة بنك. هنا في هاد الحالة غيعطوني واحد لاباج قبل، غندير سويفون. ما عطاونيش ديال مانيال، عطاوني هنا هاد لاباج في الكونت دو تريزوري، يعني غنربطو مع الكونت ديال البنك. الجورنال ديال البنك يولي عنده علاقة مع الكونت ديال البنك. غنكليكي وغنجليسي، نبقى مكليكي ونجليسي حتى الكونت ديال البنك ونطلق. فوالا هنا نعطيه اون كونتر بارتي، نخدمو بلا كونتر بارتي. وندير سويفون با د رابروشمون، وندير سويفون عاد ندير مانيال سويفون. كذلك نكليكي نرجع ندير تريزوري وندير لا كاس. درت لا بنك ندير دابا لا كاس.
لا كاس ولا بنك نفس المسألة، تيعطوني نربطهم بالكونت ديالهم. كليكي هنا وغنجلسي على الكونت ديال لاكاس، وندير اون كونتر بارتي، وندير سويفون مانيال سويفون. غادي هنا غندير لي زود على حساب جينيرال، وغندير لي زودي يعني اودي على حساب لي زوبيراسيون اللي عندنا. كل واحد شنو غيدير اودي، يعني اودي مثلا سالير سال، تقدر نديرو جورنال اودي سالير، ولا غيدير اودي ديال التليفون، اودي ديال اللوكاسيون ديال اللويي ولي زوطخ لوطي اخرين. هنا نديرو كرياسيون وحده ديال لوطي. سويفون مانيوال سويفون. وسيتياسيون يعني جورنال ديال لي زانوفو، نديرو سيتياسيون، نديرو ا اي، وهنا غنديرو انوفو يعني جورنال انوفو لي زانوفو. صافي سويفون تا هو مانيال. كيتيو لا اسيستونت ونديرو فاه. حنا نقدرو نكريو هنا بزاف ديال لي جورنال اخرين في لي زودي، اودي تي في ا، اودي امورتيسمون، اودي تليفون، اودي او الكتريسيتي. الا بغينا سيبارا الخدمه ديالنا، الا بغينا نكونو مجموعه كاملين غنكريو اودي واحد نكتبو فيه اوبيراسيون ديفير ونجمع فيه لي اوبيراسيون ديفير كاملين. درنا ستركتور بلان كونطابل، من بعد درنا لي كود جورنو. دابا يمكن لينا نبداو لا سيزي ديالنا. تريتمون جورنو دو سيزي، يعني نجبد الجورنال اللي غنبدا نسيزي فيه. طبعا هنا غيعطوني الجورنو كاملين، اي جورنال من شهر واحد حتى شهر 12. غندير كود، كليك على الكود باش يتكادو ليا، يعطيني لاشا من شهر واحد حتى 12، في السالي يعطيني الفونت كذا وكذا. غنمشي كليك على لاشا، يعني هنا دوبل كليك ندخل الجورنال ديال لاشا ديال جونفي. فوالا هو تحل. هنا مادام انا اشا دو مارشانديز موا جونفي، اذا خصني ندير غير لا دات ديال لو جور. اكزومبل لو 12 تبقى نتنقل بطابيلاسيون. نيميرو دو كونت 61 11 ديما 0030 غيلوحني لي بيلي يعني لا ديسينياسيون. غندير فاكتور نيميرو، وندير نيميرو دو فاكتور باغ اكزومبل، و لو نون دو فورنيسور. فورنيسور باغ اكزومبل غنشريو من عنده هو فورنيسور حاتم. في هاد الحالة هادي فورنيسور حاتم خصني نكون انا درت ليه لا كرياسيون ديالو في لي بلون تيير. ستركتور بلون تيير. لي تيير هما لي فورنيسور و لي كليون و لي سالاري. كليكي هنا اون دروات وندير اجوتي نومرو اليمون. هنا تيقول لي اختار اما واش كليون ولا فورنيسور ولا سالاري. هنا حاتم بالنسبه لينا فورنيسور. هنا غنجي ونكتب لو نون ديالو حاتم. هنا غنجي غندير سوسيتي حاتم. غنكليكي هنا غتعاود تكتب لي الراسا، وهنا غنكليكي على الكود اللي هو 44 11 000 وغندير واحد، حيت حاتم غنكودي فيه بواحد، اللي غيجيب من موراه 2 3 4 وهكذا. وغنسد غيعطونا الميساج، نقول ليه وي، غيعطوني ميساج اخر حتى هو وي. فوالا هنا غيعطوني، انا ندير ليطراج اوتوماتيك و سيزي كونتيير ونسد. دابا وقت ما نكتب داك لو كونت 44 11 301 غيعطيني حاتم. كمل الجورنال ديالي طابيلاسيون دي بي باغ اكزومبل 100. صافي ساليت لوبيراسيون، تدير اونطري تتهود ليا لتحت، تعطيني السطر الثاني. دوزت لاشا، دابا غندوز التبيه اللي هي 34 55 20 20، يعني شريت التبيه ريكوبيرا سور شارج 20%. وندير طابيلاسيون، طبعا تكتب ليا هنا تبيه ريكوبيرا سور شارج، نفس لي بي اللي غتبقى. طابيلاسيون مخصهاش تجينا، خصها تجي في الدي بي، تنحولها دي بي وغنكتب 20 يعني 20 درهم وندير اونطري. دابا هنا اش ندوز الفورنيسور 10 كريدي طابيلاسيون 44
11:00 الوقت اللي غنضغط طابيلاسيون تكتب لي هنا في الحتيم. فوالا حتيم، وعطاني هنا تي تي سي طابيلاسيون، ندير اونطري. فوالا ليكريتور ديالنا achat marchandise 100 dirhams, TVA 20% 20 dirhams, fournisseur حتيم 120. نسد. بالنسبة إلا بغيت ندوز الفونت ستركتور تريتمون جورنال دو سيزي، نمشي ناخد لي فونت. فوالا لي فونت جونفي اكزومبل، نفتح. قبل خصني نكري الكليون اللي غنبيع عليه، يعني ستركتور فين نحطو بلان تيير. كليك اون droite, ajoute un nouvel élément, type de là c'est client. On dit client et pack. On a société et pack. كليك نكتب لي تاني، وهنا غندير الكونت ديالها اللي هو الكونت ديال الكليون 34 21 3 الأصفار 1 سي برومي كليون. نسد غيقول لي الميساج، يقول لي وي، عاوتاني ميساج اخر وي، وهنا غندير عاوتاني ليطراج اوتوماتيك وسيزي ميم كرياسيون ديال الفورنيسور. نسد نتشارجو لا دات لو 3 جونفي. طابيلاسيون نيميرو دو كونت غيكون عندي ديال الفونت 71 11 40 سي فونت دو مارشانديز. لي بيلي ديما فاكتور نيميرو، ندير النيميرو ديال لا فاكتور، وندير كليون اي باك اللي بعت ليه السلعة. طابيلاسيون راح ندير ديريكتومون الكريدي، حيت الفونت تكون في الكريدي، وغندير 200. ساليت الليل الاولى السطر الاول ندير اونطري باش توزن السطر الثاني. دوزنا الفونت، دابا غندوزو تي في 44 55 دوبل 0 20، يعني تنبيع بالتي في ديال 20%. عطاتني في التي في غنمسحها وغنمشي الكريدي، وغندير 40 اللي هو المونطون ديال تي في، وندير اونطري. دابا اش خصني ندير؟ لو كونت كليون دوزت الفونت مارشانديز تي في ا، دابا ندير لو كونت كليون اللي هو 34 21 30 1، يعني اي باك. غندير طابيلاسيون، فوالا تكتبات لي هنا اي باك، وهنا تي تي سي اللي هو 240، وندير اونطري. وتولي عندي فونت مارشانديز 200 درهم، تي في 40 درهم، و كليون كريدي اللي هو 240 درهم، يعني التوتال ديالهم. وغنسد. دابا كيفاش نخدمو في لو كونت بونك و لو كونت كيس؟ نفترض ان العشرة الاولى ديالنا خلصنا بارشيك لو موا مارس، ستركتور ان تريتمون جورنو. نفترض ان خلصنا العشرة الاولى في لو موا مارس. شو جورنال ديال البنك ديال لو موا مارس، فوالا. دابا كليكي تفتح هنا جورنال ديال البنك، ربطناه بالكونت بونك في الاول ديال الكرياسيون ديالو، يعني حنا نعطيو لا بارتي ا وهو يعطيني لا بارتي بي لا بونك. اذا انا غنسولدي الفورنيسور ديالي في لو 13 نيميرو دو كونت 44 11 30 1 اللي هو الفورنيسور ديالي حاتم. غنجي غنسولديه، يعني شنو غنكتب هنا؟ ريغلومون فاكتور نيميرو، والنيميرو ديال لا فاكتور اللي كنا درنا، مثلا فورنيسور حاتم. كاين هنا اللي تكتب النيميرو دشيك اللي تريغلات به لوبيراسيون. صافي غنمشي لطابيلاسيون، غنمشي للديبي، يعني غنسولدي الكونت كان في الكريدي في الاول اون كاد لاشا، دابا غيولي في الديبي اللي هو تي تي سي 120. وندير اونطري، هو غيعطيني السطر الاخر في لا بونك بوحدو. غنمشي لطابيلاسيون، كتبت ليا 120
يعني عطيتو انا، عطيتو الكونت وعطاني هو الكونتر بارتي، عطيتو لا برومي بارتي ولا كونتر بارتي. مادام انا في الكونت في الجورنال ديال لا بونك، مادام انا في الجورنال ديال لا بونك، اذا هو اللي غيبقى يعطيني الكونتر بارتي هي لا بونك. كذلك في لاكيس، حيت درنا هاد الغولاسيون ما بين الجورنال ديال البونك و لو كونت بونك، والجورنال ديال لاكيس و لو كونت لاكيس. وفي هاد الحالة فانني سولفيت هاد الفورنيسور نسد. نفترض ان الفونت ديالي درتو بلاكيس. الفونت اللي درتو في جونفي ديال سوسيتي ايباك تخلص اون اسبيس في نفس الشهر اللي هو جونفي، ريغلومون اون اسبيس. غنمشي لاكيس ديال جونفي، فوالا كليكي حتى هي غنعطيها لا بارتي وتعطيني لا كونتر بارتي. كليون فين كان في الكريدي، اذا كان في الديبي. دونك هاد الفونت كليون تيكون في الديبي، فاش غندير ليه السولداج غيرجع الكريدي. ونديرو نخلص في لو 12 جونفي، ندير نيميرو دو كونت 34 21 ثلاثة الأصفار واحد اللي هي سوسيتي إيباك. فوالا حديت نكليكي طابيلاسيون تكتب إيباك. نمشي هنا عاوتاني ندير ريغلومون فاكتور نيميرو ونكتب النيميرو ديال لا فاكتور كليون إيباك. طابيلاسيون لاحني للديبي، هو فين خصو يكون في الكريدي، حيت انا السولداج اون كاد الفونت ا كريدي تيكون الكونت كليون في الديبي، اون كاد الريغلومون الكونت كليون تيرجع للكريدي. غنكتب هنا المونطون اللي هو 240 تي تي سي وندير اونطري. فوالا هو عطاني سطر تاني مكتوب على كاز مكتوب كلشي بقى غادي في الطابيلاسيون غير تكتب لي تي تي سي. فوالا هو تكتب 240 في الديبي وندير اونطري ونسد لاكيس ديالي ونبقى غادي بهاد الشكل. طلب الله انكم تكونوا ان شاء الله استفدتوا معايا. فإن قلت شيئا وكان صحيحا فمن الله سبحانه وتعالى، وإن قلت شيئا وكان غلطا فمني ومن الشيطان. فإن كان خيرا فمن الله، وإن كان شرا فمني ومن الشيطان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.